المطر بحد ذاته نعمة وبشارة. الله يقول فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. حتى البحر فيه نبات لا يخرج إلا على المطر، يعني فيه نبات داخل المطر لا ينبت إلا إذا نزل المطر. ومن هذا المحار سبحان الله العظيم لا يخرج اللؤلؤ إلا إذا نزل المطر عليه، مثل الفقع، يعني فقع البحر كما يقال ربما يكون مثل هذا. فنعمة المطر نعمة عظيمة، يعني حنا لابد أن نفهم. الله يقول ينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به.